أدعوه فيسمعني وتغرقني عطاياه، بعيد لا أشاهده وملء العين رؤياه، قريب لا يؤاخذنا وإن نحن عصيناه. هو الله هو الله وما للروح إلا هو. هذا هو الله سبحانه وتعالى الذي خلقنا وخلق آباءنا وأمهاتنا، الذي خلق الملائكة والجن والإنس، خلق السماوات والأرض، خالق كل شيء سبحانه. لنقدره حق قدره ولا نعصيه في خلواتنا أو جلواتنا، سرا وعلانية، فهو مطلع على قلوبنا. عظم الله. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.